ومرة ثانية من حي الجامعة، بس هالمرة جايب لكم ورق عنب من بيت اليالنجي. طريقة التغليف كلش حلوة ما شاء الله، وتحسسك كأنه مشتري لك هدية ثمينة. شوف الشغل ما شاء الله والترتيب، بس الرمان ورمان، ليلة شوية الصوص مالته هذا الحامض. وهسه نذوق، نبدي بيهم بالسرعة. بسم الله. رهيب ما شاء الله، والحموضة تخبل. كلش طيب ما شاء الله. طبعا بيت اليالنجي هو اول مطعم مختص بورق العنب في بغداد. عندهم اطباق ثانية غير الورق العنب، مثل الفتات، المحاشي، وايضا المشروبات وانواع السلطات. واحدة طيب من واحدة. وراح اجرب الطبق الثاني من عندهم اللي هو سلطة فتوش. بسم الله. الشغلة الحلوة عندهم ما تجيك السلطة هيك جاهزة، لا، يجيك الصوص بواحد والرمان واحد والخبز واحد، وانت بالبيت تخليهم وتخبطهم وتاكل. السلطة fresh وطيبة، وتفيد اللي مسوي diet والما مسوي diet. شلونكم؟ هلا حبيبي. الحمد لله والشكر ربي.